السلام عليكم خاوتي. انا هو الانسان اللي خرجوا لي يما بالجمعة اللي فاتت، هذوك خوالي اللي ما يتسماوش خوالي اللي جاو رماو خدتهم. شوفوا يا خاوتي، شوفوا يا عباد فوق قشها ونرماوه لها. شوفوا عنزومو لكم، ها شوف هذا قشنا، هذا فراش يما وهذا فراشي. ها chambre فيها 30 mètres carrés، رماونا كاع قشنا برا. هاوليك هنايا، ها هاي الدار هم ساكنين فيها دوكا وكاع بديورهم هادوما، هم داخل الدار وشغل مخلين دورهم بالعقد تاعهم على اسمهم، وجايين في دار ميسال فيها، وجايين في دار ميسال فيها حتى يعني ما يعني عندها 9 خاوتها، كاع بخاوتها، كاع بديورهم، كاع برزقهم. هاد الدار خلاها جدي الله يرحمه، قال لك لي حاصل يعيش فيها، ما فيهاش عقد، الدار مفتاح يعني ما على اسم حتى واحد. انا نتحدى واحد من خوالي، مجمع واحد عنده دار على اسمه هادي يجيب العقد يبروفي يبرهن باللي الدار على اسمه، على العين والراس خويا، ندي قشي وبيناتنا ربي. هاد الدار كيما يسال فيها خالي تسال فيها اختو اللي هي يما. تسمك هما عطاونا دوكا انذار، لحقونا البارح قالنا عندكم من الغدوه يعني الجمعة مور صلاة ما نجوش ندو قشنا يرموه لنا برا. تسماك شغل ما كفاش، تسماك نتوما ربي يهديكم، تسماك ترمو اختكم برا، يما هي مرمية، هي من دار لدار. راني مبيتها عند صحابي، خطره هنا خطره هنا في كراجات، انا راني نترامى حوايجي، ال casque، كوارتي تاع ال moto، دراهمي تاع الخدمة تاعي كاع داوهم كسروهم وغلقوا الباب، ما خلاوني ندي حوايجي، ما دخلاوني ندي دواي يما ما والو. شغل حقارين، لقاو حقره parce que علاه ما لقاوش لي يما براسها، يما وانا هذا ما كانوش عندنا. يا خاوتي مجمع واحد يشوف هذا الفيديو يوقف معايا، انا راني في حيدره، اللي حاب يجي غدوه يتضامن معايا يوقف قضية راي عام، parce que هذه شغل راهي حقره مع ربي وكلش. انا مسلمين جاب لي ربي، وهذه بلاد تاع اسلام، normalement الناس شغل تخاف على صله الرحم. هادو خاوتها فايتين 60 لهم يديروا هكذا، شافوها مراة ارملة راجلها مات كورونا، بقيت لها غير انا. جاو بالجمعة اللي فاتت كسروا عليها الدار، ارموها برا، طبعوا انا ما لحقتش بها، ما قدرت ندير والو parce que ما كانوش معايا ناس واقفين بزاف. انا راني نعلم جميع واحد يشوف هذا الفيديو، قالوا لنا غدوه الجمعة مور صلاة ما تجيش تدي قشك نرموه لك برا. باي حق ترمي انت قشك برا، ترمي لها قشها برا باي حق؟ لو كان الدار فيها عقد على اسمك خويا من حقك خو، قال هذه داري نرمي قشي، باي حق؟ كيف انت تماك عندك droit تحط الخرده وتحط البيروات داخل، ويما قشها اللي نعيشو به حنا واش عندنا؟ زوج فراشات و cuisinière، machine à laver، ما عندناش même pas machine à laver، ميده وطابله ناكلو فيها، هذا واش عندنا؟ حشيشه طالبه معيشة وما عندناش دراهم باش نخلصوا كرا. خلصنا كي كما باعيش كنا نكرو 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 نكرو، مات بابا الله يرحمه ما كاش من 2020 حنا حاصلين ما كاش. انا ساكنين فيها و déjà الدار هذه ساكنين فيها حنا من 86، الناس كاع على بالها وقرينا هنا وكلش. تسماك ما كفاوش رماو اختهم برا، وزيدوا دوكا يطالبوا قال لك بالجمعة parce que شافوا روحهم باللي تنقدروا يخرجوها يرموها برا، وواحد ما réagit تسماك سمعنا ضمنوا الحالة، قال لك نزيدوا لها هذه، قال لك غدوه بالجمعة ويضرب la confiance. بعثونا مرسول واحد من خاوتهم قالنا ما تهضروا معايا ما رجع لي بوس ما والو. هاكوش راني حنقول لكم، عندك غدوه الجمعة موصله تدي قشك ما تديش نرميو لك برا في الزبل. دوكا انا هذا الانسان اللي هضرها ولا هذا اللي تاخذ القرار، لو كان الدار على اسمه فيها عقد اسمه ولاقبو يسال في الدار ماشي مشكل. وهذا اللي يهضر هاد الهضرة علما ان عطاو له سكن اجتماعي من جيت بير خادم F4 وما حبش يحمد ربي، وساكن عندي يما في فيلا. وزيد هذه الدار هاي لكم باش ما يقولوش الناس في حيدره، هذه الدار فيها 30 mètres carrés، يعني فيها ماشي يقولوا F1 F0، ما فيهاش تدخل تخلص. حنا ساطرين روحنا انا ويما، ها هذا فراشي وهذا فراشها، عليك رماوله صبت عليها الشتا، حوايجها دواء كاع راه في la terrasse ما تشوفوش او من تحت، تلفزيون خسرونا كلش. وزيد دوقي فيها تاع غدوه مور صلاة نرمو لكم قشكم. خاوتي مجميع واحد يشوف هذا الفيديو يتضامن معايا انا ويما parce que ما عنديش، راني حاصل. انا يما راه ديتها البارح حبط لها la tension، راهي مريضه قلبها منفخ، دواها ما قدرتش تشربو في الدار، ما خلاوش تدخل دي دواها وحوايجي. انا راني بحوايج من الجمعة اللي فاتت، الحمد لله انا ربي معايا وان شاء الله الناس يكونوا معانا. مجميع واحد شغل يتحرك قلبه معايا يجي غدوه يحضر ولا شتا يحضر، يشوف برك l'action، يشوف الحقره ويشوف هادو زعما ناس يصلوا دوك يصلوا الجماعة. ويسمعوا الخطبة تاع الجماعة وزعما شغل يتضامنوا وكذا، ومن بعد غير يكملوا يجوا يديروا يأذيو الناس. تسمى نتوما يا عباد الله ما كفيتوش ترموا اختكم برا، زيدوا ترموا لها قشها برا. كاين رجال، وعلى بالي بلي كاين رجال وكاين ناس اللي توقف معايا. ربي يهديكم، ربي يهديكم، ربي يهديكم. شوفوا واش راكم ديروا اختكم، عيب عليكم. راكو تسعة خاوه، normalement الرجال تاع الصح ما يرموش اختهم برا، والله ما يرموها برا. normalement الرجال تاع الصح يرفدوا اختهم، ما يخلوهاش طايحة الناس تحكي عليهم. ماشي دين شيعه وحنا ناس وخدامين بالطبع، ما كان والو، ما كاين والو. نتوما فروشه، نتوما zéro، ما كاين والو. ويجوا الرجال تاع الصح غدوه ان شاء الله، واني حاس من قلبي بلي كاين ناس جاية توقف معايا ونشوفوا وراهم الرجال تاع الصح. خاوتي يعطيكم الصحة واسمحوا لنا dérangement، انا ماشي انسان اللي ندير هاد les vidéos ولا من.